السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كنتمنى أنكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما يكون خاصكم حتى شي خير. الفيديو ديال اليوم بغيت نشاركو مع الناس اللي كيموتوا على الجولات ديال الاسواق الاسبوعية والاسواق اللي كيكون فيهم كما تنقولوا البال، وما ادراك ما البال. كتعرفوا البال كيكونوا فيه المواعن زوينين والملابس والسبادري والالات المنزلية وبزاف وبزاف بزاف. اليوم غادي نجيبوا واحد الدورة في واحد السوق اسبوعي، السوق ديال السبت ولاد نما. وهذا السوق ديال السبت ولاد نما كاين في بني ملال، على الخرجات ديال بني ملال بواحد 7 كيلومتر. مثلا الى وصلتي لبني ملال او لا قبل ما توصل بني ملال، كاين قبل ما توصل ب7 كيلومتر، ولكن الا دخلتي لبني ملال كتعاود ثاني تمشي ليه بحال نازل لمراكش على المهم 7 كيلومتر كتلقاه. سوق اسبوعي كبير وتبارك الله، سوق معروف بالبال وبالملابس المستعملة وبالسبرديلات بالاواني بزاف، ومعروف تبارك الله حتى كما تنقولوا بالسوق ديال الخضار والشوا وداكشي تبارك الله كما تنقولوا رائع. انا كنقول لكم لانني انا كنحماق على الاسواق الاسبوعية، لان صراحة الله راه فيهم ما يدار وفيهم ما يتشاف، وكتمشي كتلقى فيهم شي حوايج والله الا نقول لكم الا رائعين. كاين بزاف الناس كيحاولوا ان تيقول لك لا راه ما تنعرفش نقلب ولا لا، غير حاولوا تمشيو وحاولوا تجيبوا دوره وغتشوفوا. ما نطولش عليكم. المهم حطينا الطوموبيل ديالنا وحنا دخلنا للسوق. السوق يا سلام غزال، راه غتحير ما غتعرفش باقي منين غتبدا. هنايا الزوج ديالي مشى هو الاول سبق المسائل ديال الطوموبيلات وديال داكشي اللي كيخص الطوموبيل، قال لك نشوف الا لقيت شي بياسات. ايوا انايا مشيت لجهة المواعن. المواعن صراحة زوينين، غير هي راه زايد شوية الثمن وشوية السلعة طالعه. الناس اللي تقديت عندهم العام الفايت فاش كنت كنمشي كل عام تما تيسر ليا كنمشي كنجيب واحد الدورة من تما. عاوتاني تلاقيتهم قالوا لي السلعة اصلا ما كانش داك العام، ما كانش السلعة كانت ما دخلاش، ودابا ملي دخلات شي شوية قليله والثمن شوية زايد. بحال بالنسبة لهاد الغوامل وهاد الكاسرونات واحد الوقيته كانوا غير 30 درهم 20 درهم 40 درهم، دابا راه كاينه البياسه اللي كيقول لك فيها حتى 120 درهم، وكيهضر كانه صافي راه داك الثمن الاخر. وناس ماشي زعما وما تيغليو ولا، ولكن السلعة غالية عليهم. بالنسبة لهاد الصبابط والنونوسات وهاد الالعاب وهاد الشيء حتى هما كما قلت لكم راه كاين بزاف، راه سوق كبير، سوق كبير تبارك الله، راه الدور فيه راه تعيا وما تكملوش. سوق السبت ولاد نما راه سوق رائع وسوق زوين، وكنصح بزاف ديال الناس اللي هكا تيمشيو كيبغيو يجيبوا جولات يمشيو بحال هاد الاسواق هادو ويجيبوا فيهم دوره ويكتشفوهم، راه زوينين. بالنسبة لهاد النونوسات وهاد الالعاب كاينه الحاجة اللي كيقولوا 20 درهم 30 درهم 10 دراهم، المهم كل حاجة والثمن ديالها نتوما كما كتشوفوا. بالنسبة لهاد الطبيصلات كاينه الحاجة ديال 5 دراهم 3 دراهم 10 دراهم، كل حاجة والثمن ديالها. نتوما شوفوا. بالنسبة للكوداسات كاينه ديال الكره 100 درهم للفوق، اما بالنسبة للسبادريات العادية وداكشي كتلقى 80 درهم 60 درهم 50 درهم 40 درهم على حسب. والسلعه ما كايناش كي كانت تكون في الاعوام اللي كانت قبل، كانت تمشي تبارك الله كتلقى السلعة كثيرة وكتلقى واحد الثمن اللي خيالي انك تاخذ به. هاد العام هذا انا حيت مشيت داك العام اللي فات ما لقيت والو، وهاد العام اللي لقيت السلعة داخله لقيتها. الصغار وكاين ديال الكبار. بالنسبة للملابس المستعملة كتبغي شوية ديال الخطر، وشوية يكون عندك الخطر بانك تدور وتقلب وتشوف هنا وتشوف هنا. ماشي بغيت تمشي بغيت تاخذ النمرة ديالك وتاخذ اللي بغيتي وبغيتي تجي، لا، كتكون كتقول راه صافي غنمشي غنلقى ديك الحاجة اللي بغيت، وتقدر تقلب تقدر ما تلقاهاش، وتقدر تمشي تصادف شي حاجة، شي بياسه اللي انت ما معولش عليها وتلقاها رائعة وتلقاها بثمن زوين. هنايا عجبوني هاد الطنجرات اللي حاط هاد السيد هذا وهاد الكاسرونات، لانه صراحة هادو راه مخيرة inox، المخير راه inox ديال برا راه صراحة الله زوين وعملي. كاين بزاف ديال الماعن اللي خدمت بهم، خديتهم وخدمت بهم باقي عرفتي راه مده هادي باقي مزيانين. كنشوف حتى عند هاد السيد الاخر حتى هو عنده هاد الطنجرات اللي بالغطا ديالهم، هادو تقريبا قال لي كاينه 80 درهم 100 درهم، ولكن نقيين، كاسرونات نقيين وماشي طنجرات نقيين، عجبوني عنده. بالنسبة للشكاير كيقول لك كل حاجة وثمنها، كل حاجة والثمن كيبدا من 20 درهم للفوق، المهم كل حاجة وثمنها. وراه كاين في هذا السوق كاين الجديد وكاين القديم، كاين الملابس المستعملة والاحذيه ومهم داكشي التجهيزات المنزلية والات ديال السيارات المستعملة، المهم كلشي اي حاجة كتقلب عليها الا وكتكون عرفتوا السوق ديال السوق اسبوعي راه تيكون كما تنقولوا الجوطيه، راه كلشي كيكون فيها. انا عجبتني هاد الطبيله هادي، سولت عليها. ايوا انسان يجيب دويره ويشوف، ومزيان هكذا ملي يمشي لشي مدينة او لا يمشي شي بلاصة ويسافر، يحاول يمشي يدخل الاسواق الاسبوعية، راه زوينين راه فيهم ما يدار، فيهم ما يدار، وكيكونوا فيهم كما تنقولوا شي بياسات راه ما كتلقاوهمش في الجديد، تيكونوا رائعين. كما قلت لكم راه كلشي كاين. بالنسبة هنا كاينين هاد الدراجات الهوائية ولا البيكالات ولا البسكليتات، المهم كل واحد وكي تيقولهم، ولا البسكليت بيكالا، كل واحد وكي تيقول لهم. المهم قلت لكم راه كلشي كاين وكلشي رائع في السوق السبت ولاد نما. بني ملال راه سوق رائع بزاف بزاف بزاف. سوق كبير وكتدخل ليه و خصك زعما تكون تعيا والله تعيا وما تكملوش، تعيا وتيبغي تمشي ليه بكري، ما كيبغيش تكون حتى مثلا 11 ولا 12 ولا لا، خصك على الاقل خصك فيه ديك 8:30. دابا حاليا دابا فترة ديال الشتوى 9، 9:30 10، اما في الصيف راه تيخصك تمشي ليه في 8:30، فبكري شوية باش يلاه تختار داكشي اللي بغيتي. هنا هذه الخرجه ديال السوق، هنا كاينين ملابس ديال هادو ديال الولاد، مخلطين ولاد وبنات، كاينين دايرين مونطويات بوديات، المهم 50 درهم للبياسه، هادو كاع دايرين لهم 50 درهم للبياسه، بياسات واعرين زعما غير اللي عنده الخاطر وبيستي راه بياسات واعرين. كما قلت لكم كاينين تجهيزات ديال المراحيض عزكم الله، ديال الحمامات، ديال المطابخ، فرن، راه قلت لك كلشي، اي حاجة فكرتي فيها كتلقاها، ماشي كتلقى كلشي حاطو، ماشي كيحط غير حاجة وحده ولا كلشي محطوط. وهذه سلعه ديال برا، لانني سولته قلت له واش هذه سلعه ديال هنا ولا، قال لك لا هذه كلها ديال برا، بديع مخير، زعما عندهم سلعه زوينة. كيبغي تكون دي معاك العبارات بالنسبة اللي كنتي بغيت تقدا للدوش او للحمام. كنصيحه وكعند تجربه، تدي معاك العبار، ما تقداش عينك ميزانك، لا تدي معاك العبار وتجيب العبار كما تنقولوا مريقل ديال البلاصة، او لا ال chauffe-eau، او لا الكرسي الطواليت، او لا لابابو، باش انك تدي داكشي كما تنقولوا تدي مخير. يعني انا كانت وقعت ليا، كنت خديت واحد لابابو ديال ال coin، ولكن جيت للدار لقيتو ما جانيش في بلاصتو، ولكن قعدت المدة اللي عاودت رجعت ورديتو ليه لقيتو ما قال ليش لا، قال لي ماشي مشكل، لان انا خديت النمرة ديالو وقلت ليه واش، قال لك ماشي مشكل. الناس زعما الله يعمرها دار، لان الناس طيبين والناس بياع وشرايه ديال المعقول. ماشي هنا كاين هذا الشيء ديال التجهيزات ديال هادو، هادشي ديال الطوموبيلات، دوك البلايك الطوموبيلات، اي حاجة كما قلت لكم، اي حاجة، طورنوفيس، لقات، اي حاجة طاحت لك على بالك الا وغتلقاها في السوق ديال السبت ولاد النمه. اني عاود رجعت ثاني عند هذاك السيد مول هذوك الكوامل، ايوا، وباش ناخذ عنده شي حاجة. لقيت عنده بلاطويات، لقيت عنده شحال من حاجة لقيتها عنده زوين. كنتمنى انكم تزوروا هذا السوق وتمشيو ليه وتجيبوا فيه دويره. والناس اللي ما كيمشيوش الاسواق الاسبوعية حاولوا تمشيو ليهم، راه زوينين وكتشوفوا فيهم شي حوايج وكتكتشفوا شي حوايج. واخا ما بغيتيش تقدام، ملي تكون مثلا عندك عطله او لا تكون مشيتي شي مدينة، واخا ديري واحد ساعة المكانة وجيب دويره واستافدوا. كما تيقولوا معرفة الامور خير من جهلها. والا مشيتي لواحد البلاصة وشتي شي حاجة في شي سوق، راه والله الا كتحس انك مشيتي لديك المنطقة وزرتيها، ماشي انني صافي غير نمشي صافي ما نخرج ما حتى حاجة، لا. وكما قلت لكم، كنتمنى الفيديو ديالي يوصل بزاف ديال الناس، وكنتمنى انكم تشجعوني، واللي ما مشتركش في القناة اشترك وديروا لي لايك وفعلوا الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.